مرحبا بكم في cuisine لطيفه. اليوم ان شاء الله غنوجدوا كريمة باش نغلفوا الكيك، كريمة سهلة بزاف باش كنغلفوا الكيك. كنتمنى تنال تعجبكم. غنحتاج كاس ديال الحليب بارد، علبة ديال دانيت، غنحتاج 3 معالق ديال الكاكاو، sachet وحده ديال ال vanille، معلقه ديال المايزينا او النشا، 3 حتى 4 معالق ديال السكر سنيده على حسب الذوق. بالنسبة للكاكاو من احسن تستعملوا كاكاو مزيان. المذاق ديال هاد الكريمة كيتوقف على الكاكاو. انا هنايا استعملت 2 ديال الماركات الكاكاو خلطتهم. غنجيب كاسرونه غندير فيها الحليب، سكر سنيده، المايزينا، vanille، الكاكاو. غنخلط كلشي مزيان. غنرد الخليط فوق النار مع التحريك حتى يغلى، ومن بعد نضيفو دانيت. بعد ما غلى ليا الخليط غنضيف عليه دانيت شوكولا، وغنخلطهم مع بعض. بعد ما خلطتهم مزيان كيف كتشوفوا الكريمة ديالنا فيها لمعان. غنخليها حتى تبرد، ممكن تصفيوها باش تاكلوا ما فيهاش حتى كتل. انا كنشوفها ما تحتاجش انني نصفيها، نخليها حتى تبرد وهي واجدة باش نغلفوا بها les cakes. هذا هو الشكل النهائي للكريمه ديالنا. الى عجبتكم كيف العادة ما تنساوش like وتابوناو في القناة وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم. في امان الله.